السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى يا ربي تكون اموركم بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنصايبوا واحد الوصفة فعاله ومضمونه 100% ومجربه مني انا شخصيا في الكحه الجافه او السعال، اللي كتكون من واحد المكون فقط هو البصله والماء، واحد الكاس ديال الماء مغلي مزيان تطلق السبوله. ودابا غناخذوا هاد البصله، من الاحسن تكون حمراء باش كتكون فيها الجهد اكثر، وغنبدا نحك فيها تنحصل على هذاك العصير ديالها. البصله واخا تكون صغيرة كما كتشوفوا انا صغيرة، يعني كافيه هاد الكاس ديال الماء. بالنسبة لهاد الوصفة راها تقدروا تستعملوها حتى للدراري الصغار. من بعد نوريكم واحد الطريقة كيفاش تشربوها لهم ولا ما كانوش كيبغيو يشربوا، حيت ضروري هما حتى السيروم كيبغيوش يشربوه. ودابا غناخذ باش نديرها في هاد الماء. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو العصير كيفاش رجع اللون ديالو. الا كانت البصله حمراء يعطي اللون احمر، حيت انا عندي البصله واخا حمراء ماشي حمراء بزاف، عاطيه البيوضه. وبالنسبة لهاد الوصفة راها مجربه 100%، جربتها انا وجربتها لواحد اشخاص في العائلة اللي نفعتهم، وانا ما كنتش عارفاها، يلا سمعتها وملي شدتني واحد النهار هذيك الكحه جافة في الليل، يلا كنت كحبي الاولى وكتبداي وحده تابعه الاخرى وحده تابعه الاخرى، ما كتبغيش تحبس. شربت العسل وزيت العود والو ما قدرت فيها حتى حاجة. انا كدوز في 10 ايام عاد كتفوت سيمانه وزيادة، واخا كنشري لها السيرويات ما كتقديش فيها. وكنت سبق لي ودوزت قال لي حساسية. تجربت هاد الوصفة ملي درتها مرة واحدة ما ولاتش رجعت. وبالنسبة للفت انا جربته حتى هو، كاين اللي كيقول لك حتى اللفت مزيان، جربته ولكن ما كيعطيش واحد النتيجة مضمونه، كيخفف عليك شوية وصافي. عكس هاد العصير ديال البصله اللي زوين بزاف وكينفع، وجربوه الناس وراه مضمون. كما قلت لكم راه انا جربته وجربته للعائلة وصدق مزيان، حسن من دوك السيرويات ومتوفره في كل بيت البصله. وهذه هي اللي كتنفعني فاش كنشرب بها ولدي، يعني ماشي العصير ديال البصله اي حاجة، نقدر حتى الخنيشه ديال السخانه كنشربهم له بيه حيت ما كيبغيش يشرب لي الدواء. وكنتمنى الفيديو يكون عجبكم وما يكونش جاكم طويل، وكنتمنى تشتركوا معايا في القناة بالضغط على ال like وال abonner باش يوصلكم الجديد.